وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ها نحن نلتقي نحن وإياكم في الدرس الثاني من دروس الإملاء من كتاب الدروس الأساسية في القواعد الإملائية. درسنا اليوم يتحدث عن فوائد هامة في علم الكتابة. ماذا نستفيد أو ما هي الفوائد التي يمكن أن نأخذها في علم الكتابة؟ هي فوائد ليست في صلب الموضوع، ولكن الشيخ جزاه الله خير قد استطرق إليها وتطرق إليها لأنها لها علاقة بالحروف. علم الإملاء يتحدث عن الحروف وكيفية ارتباطها في الكلمات بعضها ببعض، فلهذا تطرق الشيخ إلى هذه الفوائد المتعلقة بالحروف. الفائدة الأولى من حيث قال: للحروف العربية 3 أنواع من الترتيب، ولكل نوع خصائصه ومميزاته. قال: الترتيب الهجائي، الترتيب الهجائي، ولهذا تسمى الحروف الهجائية، تسمى الحروف الهجائية، وهي التي نعرفها 28 حرف: ألف باء تاء ثاء إلى آخرها. الترتيب الهجائي، من الذي رتب هذا العلم؟ ذكر علماء التاريخ أن الذي وضع هذه الحروف على هذه الكيفية وعلى هذا الترتيب وهو ترتيب موفق، إذ جعل كل حرف يشابه الحرف الآخر معا. مثلا الباء والتاء والثاء نجد أن صورة الحرف واحدة، لكن تختلف في عدد النقاط التي عليها. قال: رتبه من علماء اللغة نصر بن عاصم الليثي على أساس التجانس والتشابه بين الحروف، بعضها بين الحروف وبعضها. ومن فوائد هذا الترتيب، هذا الترتيب استفاد منه علماء اللغة وجعلوا له أثر في القواميس وفي غيرها من الكتب، في ترتيب الأسماء. واحد يريد يكتب أسماء الطلاب في الصف مثلا، الطلاب في مؤسسة معينة، فيكتبها على هذا الترتيب. ذكر الشيخ 3 فوائد نسردها. قال: الأولى: ألف، سهولة التعرف على الحروف وتعلمه. نعم، إذا أراد شخص أن يتهجأ أو أن يتعلم كيف يكتب أي كيف يقرأ، يبدأ بحفظ هذه الحروف. فإذا وضعت كل حرف يتجانس مع الحرف الآخر، وضعت الباء عند التاء عند الثاء، سهل عليه، عرف أن هذا الأول فيه نقطة والثاني نقطتان والثالثة 3 نقاط، سهل عليه حفظها وسهل عليه تصورها، صورتها، بحيث يمكن أن يكتبها. باء، قال: ترتيب المعاجم اللغوية أبوابا وفصولا. نعم، من أراد أن يبحث على كلمة في القاموس، أي قاموس، المعجم الوسيط، لسان العرب وغيرها، لا أعرف مثلا معنى كلمة سجد، ماذا أفعل؟ تذهب إلى لسان العرب، ستجد لسان العرب، كتاب لسان العرب مجلدات، 9 مجلدات 8 مجلدات، أين تجد هذه الكلمة الوحيدة التي تبحث عنها؟ سهل جدا. ستجد على الغلاف في الخارج الحروف الموجودة أو المادة الموجودة في هذا الكتاب. ستبحث عن الكتاب الذي فيه حرف السين، فإذا وجدت هذا الكتاب ستأخذه، ثم تبحث في الكتاب، تبدأ تبحث عن السين، سين، ستجد سين ألف، امشي بسرعة، امشي، خذ هذه الأوراق، خذها إلى أن تجد سين جيم، مادة سين والجيم، هنا قف، ستجد سين جيم ألف، سين جيم ألف، سين جيم باء، سين جيم تاء، اخرج معها، تتبعها صفحة إلى صفحتين،
ستجد سين جيم دال. اخرج إلى أسفل الصفحة ستجد سجد، وسيعطيك المعجم بعدين ما يمكن أن يتصرف من هذه الكلمة: ساجد، يسجد، اسجد، سجود، كلها سيعطيك هذا مما نستفيده من المعاجم أو من الحروف في المعاجم. قال: ترتيب المعاجم اللغوية أبوابا وفصولا. ترتيب الأسماء وكل ما يعد في قوائم. نعم، أي شيء تريد في قائمة معينة من أجل يسهل الوصول إليه، مثلا كتابة الأسماء مؤسسة معينة أو طلاب في الفصل أو عدد طلاب هذه المدرسة كامل، كم عددهم؟ مثلا 150، وأنت تبحث عن اسم واحد، يصعب عليك في البحث عليه مثلا إذا كتبتهم في دفاتر أو في أوراق أو في سجل معين. إذا رتبته على حسب هذا الترتيب، أو كل من بدأ بألف ستضعه الأول، بدأ بألف، ثم بعدهم باء، ثم بعدهم تاء، ثم بعدهم ثاء. فأي يوم تريد أن تبحث عن اسم لا يعسر عليك أبدا، بسرعة تبحث عن حرف الباء وتجد الاسم الذي تريده. هذه من حيث الترتيب الهجائي. الترتيب الأبجدي. الترتيب الأبجدي ينسب هذا الترتيب الأبجدي إلى الساميين، وهم أقوام تحدثوا بلغة اسمها اللغة العبرية. اللغة العبرية، حيث تتشابه حروف اللغتين العربية والعبرية. نفس الحروف الموجودة في اللغة العربية أو الحروف الهجائية هي نفسها الموجودة في الأبجدية في اللغة العبرية. قال: حروف اللغتين العربية والعبرية، وتزيد العربية على العبرية ببعض الحروف. قال: ومن فوائد هذا الترتيب: ألف، أن ترتب به العبارات والجمل بدلا من الأرقام. الترتيب الأبجدي تؤخذ منه فائدة واحدة اليوم موجودة يستعملها كثير من العلماء والكتاب، وهي فائدة أن المقصود بهذا الحرف ليس الحرف، المقصود بهذا الحرف هو الرقم. نأخذ مثلا عندك في عقيدة العوام، ماذا قال في عقيدة العوام؟ حروفها ميز. إيه معنى حروفها ميز؟ أي عدد حروفها ميز. كيف ميز؟ أي أن الميم له رقم، والياء له رقم، والزاي له رقم. تجمع هذه الأرقام يعطيك عدد حروف أبيات عقيدة العوام. كيف نستطيع أن نعرف رقم كل حرف؟ وضع العلماء هذا الترتيب الأبجدي على هذه الكلمات مرتبة، لا تقدم كلمة على كلمة، وهي: أبجد، هوز، حطي، كلما، أو بعضهم يقولون كلما، سعفص، قرشت. سعفص، قرشت. هذه الحروف الموجودة في اللغة وحروف انفردت بها اللغة العربية. هذه الحروف الموجودة في اللغة العبرية، وهي أبجد، هوز، حطي، كلما، سعفص، قرشت. وهناك حروف خاصة باللغة العربية، وهي ثخذ، ضضق. قلنا لا يقصد من هذه الكلمات معانيها. قد يسأل سائل يقول: ما معنى ثخذ؟ ليس المقصود بها معنى الكلمة، المقصود منها ترتيب هذا الحرف ورقمه، وكيف نأخذ الرقم حقه. ركز معي شوية من أجل أن نعرف ما هو رقم كل حرف. شوف، نبدأ من عند كلمة أبجد. سنضع على الألف 1، واستمر الآن. الباء 2، الجيم 3، الدال 4، الهاء 5، الواو
6، الزاي 7، الحاء 8، الطاء 9، الياء 10. نقف هنا. إذن لو سئلت ما هو رقم الزاي تقول 7، ما هو رقم الياء تقول 10. بعدها لا نقول 11، لا نقول 20. الكاف 20، الياء 10، الكاف 20، اللام 30، الميم 40، النون 50، السين 60، العين 70، الفاء 80، الصاد 90، القاف 100. القاف 100. إذن لو سئلنا سؤال ما هو رقم الصاد نقول 90. ما هو رقم القاف نقول 100. طيب بعدها لا نقول 110، لا نقول الراء 200، الشين 300، التاء 400، الثاء 500، الخاء 600، الذال 700، الضاد 800، الضاد 900، الغين 1000. الغين 1000. ممكن أنت تحمل القلم تكتب هذه الكلمات وتضع لكل حرف رقمه فوقه، من أجل أن تستطيع أن تستخرج كل ما رأيته في بعض المؤلفات كما ذكرنا في عقيدة العوام مثلا: أبياتها ميز بعد الجمل، تاريخها لي حي غر. كذلك جملي قال، فتعود إلى الأرقام، إلى الحروف هذه وتأخذ أرقامها ثم تجمعها، ستجد مجموع الأبيات 57 بيت ميز، وهي رقم الميم والياء والزاي. هذا الترتيب الأبجدي، وهذا لا زال يستخدم، وهو قصد الحرف ليس المقصود به الحرف، والمقصود به رقم الحرف. أخيرا الترتيب العيني، وهو ترتيب غير مستعمل، قال الشيخ، إلا في بعض المعاجم فقط، ولا يعرفه إلا الخاصة من العلماء والباحثين، ولهذا لم يتحدث عنه الشيخ أبدا، وهو يعود إلى أصل الكلمة من فاعل، ويبدأ بالعين ثم الفاء ثم اللام. هذا الترتيب يأخذه بعض القواميس ستجدها، ولهذا يصعب البحث فيها لأنهم اتخذوا الترتيب العيني، فلأن الشيخ لم يتطرق إليه، فلهذا نحن لم نتطرق إليه. نسأل الله تعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.